ضحك عليك بجوج كلمات كتيقيه بالزربه. اش هاد الحماق كتقولي انتيا؟ مازال زيدها بالكذوب. حبسوا، صافي بركه، حبسوا هادشي. حتى شي واحد ما غيمشي من هاد الدار. ما فهمت كيفاش زعما بابا، واش مازال كتثق في نديم واخا هادشي كامل اللي وقع؟ انا بغيت نثق به، انا اكثر واحد كنت واثق بلي نديم ما يديرهاش، ولكن كلشي بان بالادله. شفت كلشي عند البوليس. لا. تصاور وعينات الدم والبصمات، كلشي كيأكد باللي نديم اللي دارها. للاسف كنتاسف بزاف، ولكن ما عندي حتى شي دليل واحد بين يديا اللي نقدر ندافع به على البراءة ديال نديم. واش بصح؟